بسم الله الرحمن الرحیم۔ نیت نماز، نیت نماز۔ انی وجہت، انی وجہت وجہی وجہی للذی فطر السماوات فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا حنيفا وما أنا من المشركين من المشركين۔ إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين۔ إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين۔